لا، شو اقول لك، اختلفت علي هسه. ارجوك، ما متفق وياك، شنو متفق وياك؟ استاذ، مو احنا هنا يعني مؤسسة اعلاميه، شلون دا يصير هذا الخرق شلون؟ بيها؟ شلون؟ الفلوس. شنو فلوس؟ علي، علي، اعرف ويا من تحكي علي، مو عبالك هاي خنبوكه وما ادري شنو هاي، تعرف ويا من تحكي، يلا. رضا. لا، هذا جابه. قلت لك بالباب، قلت لك إيه، قلت هلا. له اريد ادخل ابني، قلت له اريد ادخل وقلت لك انا. وما تقول لهم هيك الفلوس سوت بيك. لك شنو فلوس؟ والله تفضل. عيب. اطلع برا رجاء، طلعوا برا، احنا طالعين. صديق يعني لا. وعشرة. إيه لك ادري، على عيني وعلى راسي صديقي انت، بس ما عيب علي. فلوس غيرتك. غيرك، تروح، يلا، عيب. استاذ خاف. استاذ، حاول يعني تتوقف عند حدك. يلا روح، ما يخالف، روح. يعني والله مع داليا الأسف. هاي اول مره. والله العظيم يا هذا بس بدي احكي وياه، تطلع. خليني، ايش بيك بابا؟ خنبوكه على مود عيب قدام ناس. لا. روح. استاذ. يلا. علي، احترم الزمالة اللي كانت علي، بيني روح، وبينك روح. فد يوم. وياكم اريد اطلع. علي. اعتبروني شو ضيف. تطلع ويانا؟ شنو شهدنا ويانا؟ وياك بالبرنامج. يمكن هاي هوس الشهرة اللي مر بيها. ممكن، خليه اي والله. يطلع. ممكن، اي ممكن. استاذ، انت جايبه وياك يعني؟ لا، احكي هو شاف. يعني انا جايبك وياي؟ علي. تقول اقتل؟ لا، شنو؟ علي، شلون طبيت هنا علي؟ ما أدري فهمنا شلون علي. طبيت. أستاذ جعفر. حقنا فدوه. وياهم اريد اطلع ضيف. خبرت الباب، قلت لك استاذ علي حاضر يشوفك بس. لا تسمع. فدوى علي، عندي برنامج وضيوف يمي، ولا تخليني اطلع من طوري، فدوى لعمرك، يلا. شو تسوي لي؟ تعرفني انا من اطلع من طوري. حبيبي، يلا يلا استاذ عبد. ويا رضا، انا ويا رضا قاعد. يا اخي. يلا استاذ حبيبي، ما يخالف، ما يخالف. أنا جاي وياه، أنا جاي وياه. شو تريد؟ يعني تفضل. جاي وياه، تفضل. يسلمك أستاذ. تفضل. اريد خليني اطلع وياه، اريد اطلع وياه. ما جاي اطلع وياه يا وياي. اخي. استاذ، يعني تجيب لنا هيك مصيبة استاذ؟ يا بالاستوديو تجيب لنا هيك لا، مصيبة لا، استاذ. شو تريد تقول؟ ارجع احكي وياكم بالبرنامج، ارجع احكي يا للعالم. ايش تحكي بالبرنامج؟ شو تقول بالعالم؟ ارجع احكي وجهه نظرهم اللي سووها بي. إيه، ما يخالف علي، ما يصير تحكي. اكو مدير عام. الجو يعني. قابله وبعدين. اكو ممكن انت، يلا علي، يلا حبيبي. خلوني اشوف مدير يلا عام. عيني، يلا ابو حسين، يلا حبيبي. لا تقول لي يلا برضا. بعد. روح علي، هسه مو وقته، روح. استاذ، هسه احنا مو يمكن مو على الهوا استاذ. والله عيب عليكم، هيك الفلوس تسوي بيكم. هذول مهتمين. احكي. هذا شنو هوس التجاوز؟ تفضل. الجمهور. استاذ، عفوا جدا. فلوس تخفيص. يا اما تعال تعال تعال، شنو التخفيص؟ انت. تعال، شنو التخفيص لك؟ غيره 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 عيني غيره. عيب علي، لا غيره. تحكي. غيره رضا، غيره. انت انت. قانون من عندنا والله. علي، انا لحد الان محترمك، امشي روح. اسكت الطحش. استاذ، هاي عظمه الشهرة استاذ، تفضل. وهسه. استريح، احنا جدا اسفين. لا لا، بالعكس، يلا. زين استاذ، يعني والله إحنا عيب سمعنا. عليكم. زين. انت خليني احكي وياه رضا. تعال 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 علي، تعال تعال، خليه يحكي، عوفه برصة الجماعة، تعال حبيبي علاوي، شو استاذ، راح نطلع برنامج على الجو. تعال تعال، انت تعال. يا اخي روح يا اخي. ما خليكم تطلعون برنامج اليوم. علي نادي المخرج. علي، من تكون انت؟ انت من تكون؟ رضا. من ما خليكم تطلعون. انا اول مرة اشوفك. ما خليكم تطلعون. ما تخلينا، وين نطلع؟ لا، بالبرنامج. مو عبالك نجم ومعروف انت، مو عبالك نجم ومعروف، البنية ما تعرفك علي، كافي. يا نجم، وين نجم؟ وين نجم؟ رضا. رجاء، تفضل. طلعوا رجال، يلا. يلا يلا يلا. رضا طارش اهم من عندك، اهم من حضرتك. زين استاذ. يلا حبيبي. رضا، رضا ابو الفلوس، رضا. رجاء. الفلوس سكتتك. بس هو دا يقول الفلوس زين شلون؟ سكتتك. تجي فلوس، يلا ما يخالف. والله عيب. يلا ما يخالف، اعطيك فلوس علي. تخليني بالباب هيك واقف. لك بابا، مو قلت لهم شو اسوي لك يعني؟ مو ناس. انت انت تدور طلايب. قلت لك الظاهر ما انت تدور قلت. طلايب هسه. انت قلت لك ما قلت. هو معروف علي أبو علي طلال. وانا احبك، وروح روح علي. انا هم احبك. يلا روح حبيبي. اعتبرني دخيل عندك. إيه هسه دخيل، شو اسوي لك يعني؟ ايش بدي؟ يلا. قل لهم خل إيش؟ طالع طالع، شنو اللي بيدك؟ خلص، وهاي الخاطر سيد رضا، تفضل حبيبي. يلا. خليني اكمل البرنامج. لا لا، تفضل، شو تريد تقول؟ لا، بالهواء، على الهواء. الهوى؟ شنو بالهوى؟ يلا. لا، ارجع احكي، انا ضيف وياكم بالبرنامج واريد استاذ اجي. خاف نوبه يقول اني هو يلا. جاي. قول، تفضل، قول اللي تريد تقول علي، علي، ترى صبري نفع. عليك. ايش عليه؟ رضا، انا احكي عليك. اقول لك احكي، شو تريد تحكي؟ احكي يا حبيبي، احكي. يلا. اعطوني جو، انتم تضحكون علي؟ هذا اختصاصي. جو جو يا زين، ممكن تستريح؟ لا، ما ممكن. يلا. ما تفضل. يشرفني اقعد. قول لي علي، علي. رجاء. عيب، علاوي، لا نفسك، انت تتجاوز، مؤسسة عيب. محترمه. منو؟ علي، لا تتجاوز، لا تقول ما يصير، لا. ما يشرفني. علي، منو انت؟ فوقاها بالاستوديو ويحكي هذا الحكي. ما يشرفني. عيب، لا تحكي. اول شيء مو لخاطر الشباب، لانه اكو بنيه قاعده، فعيب، لا تتجاوز، لا روح يلا علاوي. يلا. خليها تقول لي شو تكمل. تريد تقول. روح، اي خلينا نكمل علي، روح حبيبي. راح اروح. يلا. لانه ما حكيت هسه انت. بعدين شنو؟ خليه. شلون؟ روح حبيبي، يلا امشي، روح اطلع. هم قال امشي. اشوف بتاريخ الاعلام هيك. رضا، لا تقول لي حبيبي. لا، شو اقول لك؟ هذا ولا هوس. تقول. تخبل. لا، هو تراني تخبل الولد. تراني يعرفوني كلهم يعني، هادي وهاي بس. خاب بعدين نصير مو حلو انا وياك، احبك انا. لا والله استاذ. بابا هسه الفلوس انت بعتني على مود الفلوس. على مود الفلوس عشان. بس نلتقي انا وياك. يعني شنو تهديد مثلا؟ اشوفك. لا مرخصة عبد، تهديد مثلا؟ اشوفك، لا مو تهديد. انا اهددك انت؟ بس هم اشوفك، هم تحتاجني. والله احبك. هاي الدنيا صغيرة حبيبي والله احبك. تجيني وتشوفني. والله احبك. شلون الوقفة؟ انا شو تريد يمي؟ عيب، انا بالباب شفتك. اي شفتني وقلت لك قول لهم، بس هنا ايش قد اعطوك؟ $1000 تصرفهن اليوم تخلصهن. ها؟ تصرفهن تخلصهن. إيه؟ بس ترجع دنيا تفتار. ها يا شو مسوي لك انا يا حبيبي؟ عيب تدلل حبيبي، شو تريد؟ انا ما حد يبطل، ما حد يبطلني انا. يلا علي يا جعفر برخصك. علي مو لا تحرج الناس لانه الجو. انا نجم زين، انا فلتة القرن ال21. يلا ما يخالف، يلا حبيبي يلا. ما عرفتك المقدمة. يلا ما يخالف، عافية صف قول الفلتة. يلا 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 يلا. طبعا احنا نشوفه بالبرنامج متين ويضحكنا وعصبي، بس هو شوي ماسك نفسه. بس صراحة ارجع لك تعال شوف احسن. عبد شنو الموضوع؟ عبد ليش خلوه؟ لا تخلوه يدخل علي، لا تخلوه. زين استاذ انتوا واي يعني. لا علي شنو؟ شنو معقولة؟ ها حبيبي منو بالباب قال ارجع؟ منو قالوا طلعوه؟ يلا روح علي روح. اريد اسالكم سؤال. اريد اسالكم سؤال. احنا ما نفركش. انا ما ادفع. اريد اسالك استاذ. لا استاذ احنا اسفين. لا تدفعني. اقول لك استاذ، انت صح استاذ، يعني انا معقولة هاي اخترقت كل الامنية؟ شنو طرزان اللي هم دخلوك؟ طب جابك بجنطه مال سيارة. اوكي دخلوك عيب، دخلوك مو تجي لهنا، ممكن تروح تفاهم ويا المدير، كذا تجي لهنا. انا هي تطلع هسه كم لقاء وانا دخلت المدير. زين استاذ انت دخلته؟ ها؟ شو تقول طببني بجنطه مال سيارة؟ شنو الجنطه؟ حتى زين سيارتي بايعها ما عندي. نبي يتبلع على العالم. رجاء الفلوس دخلت شلب بالفلوس. كافي عاد الفلوس يا خبلتها. كافي علي نقطة ضعفك. كافي علي، لا تقول بالفلوس وكذا. كافي لانه انا كلهم يعرفوني، يعني من اصير اعصاب بعد افقد. شو تسوي؟ فاحسن لك روح علي وياي. يلا كافي لانه عيب احترام وانا احترام. شو تسوي؟ شو تسوي؟ ابسطك والله ابسطك. روح روح كافي علي، امشي لك. يلا كافي عيب. يا بنت تعال تعال تعال. تجد هنا. جيب له مي، جيب له مي. عيب كافي، كرم الناس، جيب له مي، كرم الناس. انت قاعد بمؤسسه محترمه، احترم الناس، خلي يحترموك. بابا الفلوس غيرت. انا اقول ما يدخلوك هناك برا، ما محترم. بابا الفلوس سوت فيه. يلا روح ما يخالف. الفلوس هيك تغير حالك. عيب عليك. ربطت صاحبي. روح يلا. مين لك صاحبي؟ كافي عاد عيب. دا اقول لك ما تحترمني انت، دا تحترمني المفروض تطلع. دا اقول لك عيب احترم الناس، عيب لانه ناس ما يصير. روح يلا امشي روح. يعني مبين هذا يعني عقل. طاوع رضا. الدنيا دوار. هسه الدنيا دوار. عود ما يخالف علاوي، وقف لي بالشارع. يلا ما وقف لك. لا شنو حبيبي شو تريد؟ بس عيب اللي سويته. شنو اللي سويته؟ ابني شنو اللي سويته؟ ما يدخلوه كان شو يعني؟ شو انا دا احكي؟ يعني ما مرغوب بيه؟ ما اعرف، يجوز انت تقول انا ما مرغوب بيه. ما انت شو تشوف نفسك؟ انا اشوف نفسي ايه احسن منك. احسن مني؟ طبعا احسن مني انت؟ ايه طبعا. يلا حبيبي تدري ليش؟ شكو يا حبيبي. تدري ليش احسن منك؟ ايه مشهور انت، رجل معروف اعلامي. لا مو اعلامي. لا شنو احسن منك؟ لان انا ابو نخوه وقف لك. ايوه انا هم ابو نخوه. اخيك بالباب. شو اسوي لك؟ ماكو واحد ما قلت له علاوي، شو اسوي لك؟ يقول ما قلت له. يقول لك ما قلت له. لا قلت لهم، قلت له الاستاذ محمد. قلت له اقول لك استاذ رضا. الله عليك استاذ رضا، باوع لي باوع لي باوع لي. خلطك فلوس. فلوس؟ شنو الكلام هذا؟ تعال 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 تحكي وياك يعني تخبص رسمي. تعال هاك علي وخر عنه. تعال خبر بالك عورتني. خبر رسمي. روح يلا يلا روح حباب. خبلته الشهرة. ايش في هذا خبيث؟ استاذ رضا روح اطلع يلا. طلعوه يابا طلعوه طلعوه. انت يلا كاميرا خفيه. ها باوع لي. ها انت كاميرا خفيه بلبلت على الخالد انت بيها. باوع لي. ما اقدر هذه احبه اخوي والله. قلت هسه هذا مدخل علي. لا بس فلوسي تغيرك علي يا معود. لا لا حبيبي حبيبي ستين. لا ماكو بوت. المهم تعال. قاعد عليك. حبيبي ايش ورطني؟ على السودان اشكرك. عبد جعفر النجار مالي. حبيبي. بارك مشاهدينا الكرام، استريح استريح. لا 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 باقي لا شوية، لا حركة لا. شوية، خلينا ننام. مشكلة بالله. مشاهدينا الكرام، شفتوا حلقة اليوم، ايش بيه علي السوداني؟ على السوداني ما ادري يعني، ولا كانما ولا عبالك يعني، ولا قال لي رضا ترى مقلب ولا قال يلا تحيات الابطال ليش كلهم، الشباب مصورين علي السوداني، كل الشباب رواء اجواد، كلكم مشاهدينا الكرام. استاذ حبيبي. اعطينا كلمة نقول لك رمضان كريم عليك. عليك وعلينا ان شاء الله. علاوي هاي يعني انا شريت من عندك بذيك الحقيقة علاوي. بس عيب تفرقنا الفلوس يا اخي. شو تقول للمشاهدين؟ انا اشكركم وعلى هذا بلبلة علي الخالدي اللي هي سواها وياي، بس انا حقيقة تفاجات والله، لانه علي هناك لاقاني. زين انا حاكيت هنا الناس المسؤولين الاساتذة، قلت لهم يابا هيك كذا، راسا دخل علي علي، اذا عنده مشكلة علي واحنا بالاستوديو، فتعذروني يابا. لا خاف بالعكس، بدل احنا ما نعتذر أتمشي. كل اللي حكيناه، بالعكس انت اخ عزيز علينا. اذا مشاهدينا الكرام انا اشكرك، اشكرك استاذ، وانتظرني أشكرك أستاذ. بجزء جديد ان شاء من الله MCV. ان شاء الله، بس ذاك راح يكون غير مختلف. شيء ذاك غير شيء. طب صرت واقع. مشاهدينا الاحبة، شكرا لكم على طيب المتابعة، اتمنى ان احنا اليوم عجبناكم. التقي بكم باكر مقلب جديد. شكرا احمد. شكرا. العفو. شكرا شو اسمك؟ داليا. شكرا داليا. تحيات كل الاخوة العاملين بهذه القناة وبهاي الحلقة. باكر ملتقى وياكم جديد، ها، ومقلب جديد وضيف جديد، والملتقى على حب الله والوطن. الله وياكم.